بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فلما أن كان شهر رمضان شهر خير ورحمة وشهر منافسة وقربة، كان مريد الخير يحفظ يومه وليلة وينوع فيه العبادات ليدرك خيره، فهو فرصة المغفرة والرحمة والتزود والمنافسة. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل رمضان يبشر أصحابه. كان عمر رضي الله عنه يقول: مرحبا بمطهرنا من الذنوب، شهر رمضان شهر مبادرة للخير. رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في رمضان أجود بلا الخير من الريح المرسلة، ينزل عليه جبريل كل ليلة من رمضان ليدارسه القرآن، يقوم ليله ويحفظ نهاره، ويقول: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. السلف قدوتهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكانوا يستبقون الخيرات اقتداء بنبيهم صلى الله عليه وسلم. فلما أن صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم التراويح بأصحابه 3 ليال ثم لم يخرج الليلة الرابعة خشي أن تفرض عليهم، سنها عمر رضي الله عنه وجعل أبي إماما لهم. وكان السلف رحمهم الله يبادرون إلى فعل الخيرات، فهذا ابن عمر روي عنه أنه لا يفطر إلا مع اليتامى والمساكين، لإدراك فضل قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما فله مثل أجره. قال الشافعي: أحب للرجل الزيادة بالجود في شهر رمضان اقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم، ولحاجة الناس فيه إلى مصالحهم لتشاغل كثير منهم بالصيام والصلاة عن مكاسبهم. وكان داود الطائي ومالك بن أنس وأحمد بن حنبل رحمهم الله فيما يروى عنهم أنهم كانوا يؤثرون بفطورهم وهم صيام. وأما قراءة القرآن في رمضان فقد قال شيخ الإسلام رحمه الله: وإنما شرعت التراويح ليسمع الناس كلام ربهم. كان عثمان بن عفان يختم كل يوم مرة، والشافعي له 60 ختمة في رمضان، ويختم قتادة كل 3 ليال، وفي العشر الأواخر كل ليلة. وكان الزهري رحمه الله إذا دخل رمضان قال: إنما هو تلاوة القرآن وإطعام الطعام. والإمام مالك رحمه الله تعالى كان يترك التدريس في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وينشغل بقراءة القرآن. وسفيان الثوري عليه رحمة الله كان إذا دخل رمضان ترك جميع العبادات وأقبل على قراءة القرآن. قال ابن رجب رحمه الله: وإنما ورد النهي عن قراءة القرآن في أقل من 3 على المداومة على ذلك. فأما في الأوقات المفضلة كشهر رمضان، خصوصا الليالي التي يطلب فيها ليلة القدر، أو الأماكن المفضلة كمكة لمن دخلها من غير أهلها، فيستحب الإكثار فيها من تلاوة القرآن اغتناما للزمان والمكان. وهذا قول الإمام أحمد وإسحاق وغيرهما من الأئمة، وعليه يدل عمل غيرهم كما ذكره في لطائف المعارف. وأما في العشر الأواخر من رمضان الذي فيه يرجى إدراك ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر، فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف في مسجده ومعه جماعة من صحابته، فلما مات اعتكف أصحابه من بعده واعتكفت نساؤه. وقد ورد عن بعضهم الاغتسال والتطيب ليالي العشر تحريا لليلة القدر، فهذا هو شيء من أعمالهم. قال القاسم بن علي يصف أباه بن عساكر صاحب تاريخ دمشق: وكان مواظبا على صلاة الجماعة وتلاوة القرآن، يختم كل جمعة، ويختم في رمضان كل يوم، ويعتكف في المنارة الشرقية أي في جامع دمشق. فاللهم إنا نسألك أن تعيننا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.